السلام عليكم. اليوم أفكارنا حلوة كتير وغنية. إذا ما عجبتك الفكرة الأولى يمكن تعجبك الفكرة الثانية والثالثة وتستفيدي منها أنت وعائلتك. بتعرفوا وقت دخول فصل الشتاء كتير من الناس بيعانوا من الانفلونزا، السعال الحاد، البلغم وضيق بالتنفس. اليوم رح نقدم حلول كتير مهمة بليمونة حامضة وحدة. لازم تجربوا الطريقة لأنها كتير مهمة ورح تستفيدوا كتير. وكمان عنا فكرة تانية هي للتخسيس أو للتنحيف اللي بتنصح كتير بفصل الشتاء. أنا بنصحك تتابع الفيديو لأنه عنا حل كتير مهم للتخسيس 3 كيلو بالأسبوع. وكمان اللي بتعاني من التشققات بفصل الشتاء بدايها أو القشب، كمان اليوم رح نقدم حل كتير مهم طبعا للتخلص من هيدي المشكلة. بالبداية عندي نص ليمونة حامضة، ضفت عليها العسل الطبيعي. بسرعة لايك وشير للفيديو أحبائي، وإذا كنتوا جداد عندي بالقناة انزلوا لهلا لتحت لأسفل الفيديو كبسوا اشتراك وفعلوا الجرس طبعا لحتى يوصلكم كل جديد. بإضافة العسل كمان حطيت زيت الزيتون الأصلي أو زيت الزيتون البكر، يعني صار عندي ليمون حامض، زيت زيتون بكر أيضا، وعندي العسل الطبيعي. بكل بساطة رح ناخد نص الليمونة اللي نحنا قطعناها أو الحامضة ونبلش نعملها بشكل دائري بهيدا الشكل على دينا. صدقوني أفضل بمليون مرة من الفازلين، أفضل بمليون مرة من أي كريم. هون عندي كريم أو عندي مرهم طبيعي عملته بهيدي الطريقة بشكل سريع جدا. رح تنتهي هيدي المشكلة ويصيروا دينا مثل الحرير. وبإضافة إنه نحن رح نتخلص من التشققات، رح تعطينا بياض ناصع جدا. هلأ رح تشوفوا بعينكم. هون عندي صار في شوية احمرار، هيدا طبيعي لأنه أصلا أنا دي محسسين بسبب طبعا دخولنا بفصل الشتاء. أنا كتير بعاني من هيدا الموضوع، بس كانوا أكتر بكتير من هيك، ولكن بفضل هيدي الطريقة أنا قدرت أتخلص تقريبا لحد هلأ 80% من هيدي المشكلة. كل يوم عم بعمل عسل مع زيت الزيتون مع ليمون الحامض وأفركهم بهيدي الطريقة لحتى طبعا الحمد لله صاروا دي كتير منيح. وأنا بنصحكم تجربوها لأنه رح تستفيدوا كتير. شفتوا صار في عندي بياض زيادة، وكمان طبعا رح اتخلص من هيدي المشكلة مش من يوم وليلة، يعني تقريبا بدي شي اسبوع لحتى ارتاح من هيدا الموضوع نهائيا. هلأ بالنسبة للفكرة الثانية كمان فكرة كتير مهمة وكتير حلوة. بنصحكم أحبائي تجربوها وتستفيدوا منها لأنه كتير كتير رح تنفعكم. بتعرفوا بفصل الشتاء الوحدة ما إلها جلاد تقوم تمشي، ما فيها تروح تعمل رياضة، بتكون قاعدة حد الصوبية أو حد الدفاية وعلى أكل وبشار، فبتنصح. فهيدي أفضل طريقة للتنحيف للرجال والنساء. عندي هون كمان قطعة ليمون حامضة أنا قطعتها بهيدا الشكل. بكل بساطة رح حطها واغليها مع شوي صغيرة من المي، واستفيد من المي المغلية بالتخسيس أو بالتنحيف. رح استفيد بطريقتين هلأ بقلكن شو هن. هون بعد ما غليتهم كتير منيح وتأكدت انه الليمون الحامض عندي او الحامض اللي انا سلقته انسلق كتير منيح ونزلت كل العصارة منه، بقدر استفيد من هيدي المي او من هيدي المرقة اللي نزلت اني بردها، وكل يوم الصبح اشرب منها شوي صغيرة. بهيدا شكل رح تذوب لي كل الدهون الموجودة. طبعا بإضافة انه نعمل حمية غذائية خفيفة وعدم اكل العجين او الخبز، وممنوع الاكل ليلا. فتأكدوا 3 كيلو بالاسبوع تنحيف مجربة. انا شخصيا جربتها واستفدت منها كتير وحبيت انقلها لكم. فينا بنفس الطريقة نعمل نضيف على هيدي المرقة العسل اللي نحن عملناها. هون بيتغير عنا كليا، وبيصير بنقدر نستفيد منه بحال كان عنا سعال. كمان بنقدر نشربهم مع العسل. كمان نستفيد كتير إذا في بلغم بصدرنا، إذا عنا ضيق تنفس كمان بيسهلنا الموضوع.
الفكرة الأخيرة فكرة كتير كتير حلوة وكتير مهمة. اليوم بدنا ناخد الزيت الموجود بقلب القشر للقضاء على البلغم، للقضاء على السعال الحاد اللي عنده انفلونزا. بتقدروا تعملوا هيدي الطريقة، طريقة كتير مهمة مجربة، أنا عملتها هديك السنة ونالت إعجاب كتير من المشاهدين وكتير جربوها واستفادوا ودعولي، وناس قالوا لي جربيها ورجع عمليها مرة تاني، لحتى الناس اللي ما شافوا الفيديو هديك السنة يرجعوا يشوفوه هيدي السنة ويحضروا ويجربوه، لأنه كتير من الناس استفادوا. أنا شلت مثل ما شايفين القطع من الداخل. هلأ شو بدي أعمل؟ بدي شيلها مباشرة وحطها على النار. ليه بدي حطها على النار؟ لأنه أنا بدي أحرق الجلد الخارجي لليمون الحامض. مجرد ما يحترق عندي الليمون أو جلد الليمون من الخارج، رح أحصل على زيت، رح يطلع عندي زيت خفيف كتير اللي هو الموجود داخل القشر. رح حط شوية مي، هون بلش عندي يتغير اللون من الخارج. عندي هون زيت زيتون، عندي عسل، عندي اليانسون. رح اضيف القليل جدا منه فوق الليمون الحامض. خلطة مهمة كتير غنية جدا بالفيتامينات لحتى نستفيد منها بشكل كتير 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 كبير، خاصة الناس اللي عندهم بلغم بصدرهم، اللي عندهم انفلونزا. كتير مهمة أحبائي هيدي الخلطة للحصول على الزيت، مع انه في ناس ما صدقوا القصة بس وقت جربوها استفادوا كتير. هون حطينا اليانسون مثل ما شايفين مباشرة فوقهم. بإضافة اليانسون أيضا عندي الزنجبيل. أنا عندي زنجبيل جاهز مطحون مع عسل، بس إذا أنتم عندكم بس الزنجبيل خدوا شوي صغيرة من الزنجبيل وضيفوا القليل جدا على هيدي الخلطة اللي اليوم عملناها واللي عرفتكم عليها لحتى تستفيدوا كتير كتير منيح. إذا ملاحظين بلش عندي يغلو من فوق، لاحظوا شفتوا كيف؟ نتركهم على النار لحتى يغلوا كتير منيح، ما تخافوا، بس رح يحترق الجلد الخارجي وما رح تتضرر ابدا من الداخل. بس نوصل لهيدي المرحلة بيكون عندي الزيت زيت الموجود داخل القشر طلع على هيدي المادة على المي اللي حطيناهم مع الخلطة، ورح نستفيد منهم مثل دواء طبيعي 100%، مثل الأدوية اللي نحنا بنجيبها، الأدوية الطبيعية بتكون مقطرة من أوراق الشجر. فهون نحنا أخدنا أو سحبنا الزيت الموجود داخل القشر، وهي هي مثل ما شايفين الخلطة هيدي بنقدر نستفيد منها كتير منيح مع كباية شاي وملعقة كل يوم منها، رح تستفيدوا كتير كتير. ان شاء الله يا رب هيدي الافكار احبائي تكون عجبتكم اليوم، ان شاء الله تستفيدوا. لو ما استفدتوا من فكرة ممكن تكونوا استفدتوا من فكرة غيرها. انا هلأ بدي ودعكم، ما تنسوني من اللايك. الى اللقاء.